السلام شباب، نتمنى تكونوا بخير. غادي نكملوا مع لي سيري. غادي نشوفوا الكونفرجونس يونيفورم نورمال، théorème de continuité, dérivabilité ديال لي ليميت. هنايا في هاد l'exercice soit la série de termes général un de x égale x à la puissance ln de n, عندنا n supérieur à 2 ou x positif. n supérieur à 2 حيدنا لو كا n كتساوي 1 باش ما تجيناش هنايا الزيرو. دونك لا سيري كديماري من جوج. قال لك montrer que la série n allant de 1 un converge sur l'intervalle 0 1 sur e. نبينو بان لا سيري كتكونفيرجي على هاد الانترفال. ليدي اللي غنستعمل هي نحاول انا نكتب هاد لا سيري هادي montrant que converge. خصني نبين بان هاد لا سيري هادي converge. ليدي ديال هاد الكيسيون الاولى هو نحاول انا نترانسفورمي هاد ليكريتور هادي نكتبها على الشكل ديال هاد لا سيري ديال رايمان على الشكل 1 sur n الفا، وهذه كنعرفوها بانها كتكونفيرجي سي سولمون سي الفا سوبيريور ستريكت ا. عندنا اكس ln دو n هي اكسبونونسيال ln de n fois ln de x. هنايا خاص x يكون في الدومين دو ديفينيسيون ديال ln، خاص x يكون ديفيرون زيرو، خاص يكون x سوبيريور ستريكت ا زيرو. دونك كنحيد هنايا لو كا ديال x ايكال زيرو، غنخدم ب x ديفيرون زيرو. هنايا استعملت تو سامبلومون هاد القضيه هادي ديال a هي اكسبونونسيال ln دو a. بيان سور a خاص يكون ستريكتومون سوبيريور ا زيرو. هنا اكسبونونسيال ln ديال n راه هي ال n، هي هادي إذا نستعمل n ln دو x. وباش نهبط هاد n هذا لتحت غادي ندير له موان هنايا في ليكسبوزون. ايا ولات على هاد الشكل هذا. دونك هاد لا سيري هادي converge si et seulement si moins ln de x supérieur à 1. يعني ln de x inférieur à moins 1. ندخلو l'exponentielle راه croissante على r. exponentielle moins 1 اللي هي 1 sur 2. هنايا x différent 0. دونك هاد لا سيري هادي converge إلا كان x ما بين 0 و 1 sur e. بقى لينا لو كا ديال x égale 0. pour x égale 0 غادي نرومبلاسي تما، غادي تعطيني un 0 هي 0. وهادي سيري تريفيال راه كتكونفيرجي. دونك سيغما ديال ln de x converge sur l'intervalle 0 1 sur e. D'abord prenons la convergence sur l'intervalle 0 1 sur e. Gallik, la deuxième question, montrer que la convergence n'est pas uniforme à l'intervalle. أنا غادي نخدمو هذاك لو كريتير ديال كوشي يونيفورم، نبينو بأن هاد لا سيري هادي ne vérifie pas le critère de Cauchy uniforme. La deuxième question, montrant que la série ne converge pas uniformément, montrant que la série ne converge pas uniformément. Ne vérifie pas le critère de Cauchy uniforme.
هنايا ما نبينوهاش كتفيريفي الكوشي يونيفورم نبينوها ما كتبينش الكوشي الكريتير ديال الكوشي يونيفورم دونك خصنا نعطيو ان كونتر اكزامبل انا نحسب لاسون من ان بلس 1 باغ اكزومبل دوزيام نبين بان هاد لاسون هادي راه نو طومب با فير زيرو ما تقدرش تكون انفيريور ا ايبسيلون كيلكو سوا ايبسيلون غادي نرومبلاسي هي لا سوم k allant de n plus 1 jusqu'à 2n oui k ln de x k ln de x غادي نكتب على هاد الشكل هذا 2n دابا لوبجيكتيف ديالي هو نماجوري هاد ليكسبرسيون هادي عندنا الكا ما بين ان بلس 1 و 2n الكا انفيريور ا 2n دونك 1 sur k راه سوبيريور على 1 sur 2n دونك هادي تكون هادي سوبيريور و ايكال بلاصه هذا n plus 1 sur 2n تال 2n على 1 sur 2n ونيا هاد السوماسيون هادي نو ديبون با دو كا راه ما كاينش حسكا تما كاع يعني ني هاد لاصوم هادي من ان بلس 1 تال 2n شحال من ترم عندنا هو كنديرو هذا ناقص هذا وكنزيدو واحد هذا هو لو نومبر ديال لي ترم اللي كنسومي حيت هادو نو ديبون با دو كا واحد الكونتيتي كنزيدها من ان بلس 1 تال 2n لو نومبر ديال لو ترم هو هذا ناقص هذا بلس 1 اللي هي ان هي تجيني ان على 2n moins ln de x هنايا عندنا x appartient l'intervalle 0 1 sur e هنا عندنا x ضربنا ln موان وهبطنا لتحت غنشوفو x طونفير 1 sur e لان ما يمكنلياش نرمبلاسي هنايا x ب 1 sur e المهم لان راه ما مديفينياش هنايا في 1 sur e غادي نشوفو الليميت limite lorsque x tend vers 1 sur e ديال هذه غادي نعوض غتجيني هي n sur 2n exponentielle moins 1 هي واحد غنسامبليفي n مع n غتجينا 1 sur 2 دونك عندنا حنايا هاد لاصوم هادي sur 2n n de x supérieur à 1 sur 2. Donc ne converge pas vers 0. Et par conséquent, la série ne converge pas uniformément sur l'intervalle 1 sur e. Et la série ne converge pas uniformément sur l'intervalle 0,1 sur E. Mais la troisième question, nous allons étudier la continuité de la limite. Ou bien la continuité de la limite, la convergence uniforme. Donc, nous le théorème, le théorème qui dit que la convergence uniforme, surtout compacte, appartenant à l'intervalle 0. 1 sur E. On pose d'abord la limite f de x, la somme n allant de 2 jusqu'à l'infini, dl un de x. Je vais montrer que f est continu. عندنا التيوري اش كيقول خاصنا نبينو هاد لي un de x sont contenus
هادشي راه تكونوا عارفينو ماشي مشكل. خاصنا نبينو لي UN de X sont contenus ou la série converge uniformément. Sur tout compact K فهاد l'intervalle هذا. Il y a les deux conditions, les UN de X sont contenus ou la convergence uniforme sur tout compact K من هذا l'intervalle هذا. نقدروا نقولوا on peut conclure que F est contenu وهذا هو le théorème اللي نستعملو دابا